الخاين بيبقى خاين. الخاين بيبقى خاين. مشكله الخاين دي ايه؟ مشكله الخاين ان شخصيته سو كومبليكيتد، شخصيه مركبه ومعقده لحد كبير. هو بيبقى عايش في حاله اسمها الدايره المغلقه. ايه الدايره المغلقه فين؟ اولا بالنسبه عايز اقول على حاجه، الافراد اللي هم السيكوباتيين، الناس الخاينين، الناس الفقراء، دول ما لهمش علاج. عشان ما حدش يوريكم في ان الحاله دي ليها علاج. الحاله دي مالهاش علاج. طب لما تسالني تقول لي مالهاش علاج ليه؟ هقول لك مالهاش علاج. مالهاش علاج لسبب. لان الخبرات اللي مروا بيها خلاص الجهاز العصبي يكون رابطه شرطيه بين خبراتهم وبين سلوكهم. الرابطه دي اقوى من اي علاج. فعشان كده غلط. وربنا جابها صراحه في القران لما بيتكلم عن المنافقين. لما قالوا ايه؟ يعني ارجعنا نعمل صالحا، فربنا قال ايه؟ لو ردوا لعادوا. طب ليه لو ردوا لعادوا؟ ليه؟ لا يعني لو رجع تاني الدنيا رغم ان هو اتعرض على النار والكلام ده كله وعد ربنا اننا نرجع نعمل صالح. فربنا بيقول لا دول لو ردوا لعادوا، لو رجعوا تاني هيعملوا نفس الكلمه، دول كذب كذابين. طب ليه لو ردوا لعادوا؟ مبرمجين لسبب بسيط، لان لما ربنا هيرجعه هيرجع بنفس الجهاز العصبي بنفس قيمه بنفس كل حاجه. هيسلك نفس السلوك. هيسلك نفس السلوك. لان المساله مساله انه الناس دي حتى مع التيم، لو قلنا التيم بيبرمج الناس، قلنا الناس دي واكبر ربنا سبحانه وتعالى في ناس رفضتهاش. يبقى احنا بنقول الناس بتوع البرمجه العصبيه بنقولها بكل وضوح، ليس معنى البرمجه اللغويه العصبيه ليس معناها ان كل انسان قابل للبرمجه، نصب. شيل ده بقى خالص. مش كل انسان قابل للبرمجه، بدليل الرسول جاب القران وفي ناس كفرت بيه. اقوى من اكتر من كده، فمش كل انسان قابل للبرمجه. المبرمج اللي قلنا عليه والنمام والكلام ده كله، النمام برمجه على حاجه معينه، لكن ممكن الشخص نفسه ما برمجش على حاجه اخرى. مع حضراتكم ممكن تلاقيه عميل متصل جوه الحاجات دي كلها في حاجه اخرى. فالفرد حته عشان لما نيجي نعالج البرمجه العصبيه لازم الفرد الاخر يبقى عنده استعداد نفسي بينه وبين. مشكله الخايب بقى ان هو بيعيش في الدايره دي. دايره محكومه بخطوات. تركيبه نفسيه من الداخل سوق بالجديد. الخايب اول حاجه عنده شحنه عدوانيه عاليه جدا. عدوان. 2 طاقه عدوانيه عاليه. 2 عنده رغبات عايز يحققها. نمره 3 تحقيق الرغبات دي بيكون بطريقه غير مشروعه. طيب نمره 4 الخايب حريص على حاجتين. حريص على انه يبتذل القناع امام الاخرين عشان يقدر هو بيخون الاخرين، يبقى لازم يكسب ثقتهم. لو ما كسبش ثقته مش عارف يخونه، صح ولا مش صح؟ فلازم يلبس القناع ويحوز الثقه بتاعته. الرغبات غير مشروعه دي بيجي بعد كده القناع والثقه، ثقه الاخر. بعد كده بيطلع الشحنه العدوانيه العاليه بتحقيق رغباته. بعد ما بيحقق رغباته ايه اللي بيخليه ما يرجعش بقى؟ بعد ما بيحقق رغباته بيبقى في فتره اسمها بنسميها فتره الكمون النسبي. فتره الكمون النسبي دي بيهدى فيها بعد ما بيشبع الرغبه. زي المغتصب كده. طاقه عدوانيه عاليه هو الحاجات دي كلها بيفرغها في الناحيه الجنسيه وبعد كده بيهدى شويه وبعد كده يرجع يغتصب تاني. طيب بعد ما بيحدث فتره الكمون النسبي دي بترجع تاني الرغبه ملحه بالعدوان نفسه بالكلام ده كله، فتفضل نفس الدنيا. بتبص تلاقي تاجر مخدرات اتحكم عليه بالسجن 25 سنه وخرج تاجر مخدرات تاني. المرتكب اتحكم عليه ب6 اللي يخرج يرتشي تاني. فهنا بنقول الخاين عايش جوه دايره مغلقه. الخاين من ضمن الافراد السيكوباتيين اللي ممكن يعمل اي حاجه لإيقاع رغبته. العدوان بتاع الخاين حاجتين. ممكن تلاقيه انسان ناعم لكن لما بيقلب بيدمر، او لما بيظهر رب الحي بيدمر. عدوان لفظي او عدوان بدني. عدوانه اما لفظي اما عدوان بدني. جرائم التشهير بالناس وهو الحاجات دي كلها دي عدوان بدني. تبقى قاعد تاكل معاه وتاني يوم يشهر بيك. ده عدوان لفظي. فهنا المساله مساله انه ازاي انك انت تسقط الاقنعه من على اوجه الناس من خلال تصرفاتهم. ده بيخليك تكشفهم على الحاجه. طيب الخيال مش صعب انه يتكشف، ليه؟ حد يقول لي ليه مش صعب الخيال يتكشف؟ على فكره بمناسبه قول حنان ذاتي، على فكره كل الدايره دي والكلام ده كله هو ده
يعني اكتشاف العبد لله في الرساله بتاعتي. واضفت، وده مع عيلتي اضفت نظريه. هو عايزك لما وصل لابداع على العاده الشخصيه وصل للانسان دي ابعاد الانبساط والانطواء والعصبيه والاتزان والابداع. انت ممكن تحكم على الانسان انه عصبي او متزن وانت قاعد معاه في 5 دقائق. وممكن تحكم على الانسان انه منبسط او منطوي اجتماعي او مش اجتماعي وانت قاعد معاه في 5 دقائق، لكن عشان تحكم عليه البعد الجديد اللي انا اضفته في الشخصيه اللي هو بعد الامانه والخيانه. الامين والخاين، عشان تحكم الفرد امين او خاين لازم تتعامل معاه مش في موقف حاجه. في ست كانت متجوزه بقى 30 سنه وتكتشف بعد ما يموت جوزها تكتشف انه متجوز عليها. صح ولا مش صح؟ فهنا الخاين حته الذكاء اللي بتقول عليها حنان، الخاين لما درسنا العلاقه بين الذكاء والخيانه، الخيانه مالهاش علاقه بالذكاء، مفيش علاقه. انت ممكن تلاقي انسان غبي وخاين زي الزوجه اللي بتقتل جوزها ومساعده عشيقها. انسانه جاهله ما عندهاش اي ذكاء ولا الحاجات دي كلها وتصرف هذا التصرف. فالخيانه مالهاش علاقه بالذكاء. نعم؟ الرغبه لها علاقه بالموضوع. رغبه ايه؟ لا تتجوز من الشخص الثاني ده. لا هي مش مساله رغبه بس، هي مش مساله رغبه، المساله مساله انه طيب عشان تعرف بس حته العنوان. طب انت عايز تتجوز الشخص الثاني ده، طب ما تمشي بشكل مشروع وتطلقي في الاساس. طب الست اللي بتيجي ان هي تقتل جوزها وتقطعه، ما انت عشان خلاص تقطعيه ليه؟ عنوان. العنوان دي يعني. هي المساله مش مساله رغبه بس، مساله رغبه وانتقام. الخاين بيعتبر ان الاخر ده مصدر تهديد ليه. فبالتالي الخاين بيتسم انه كتوب. ليه؟ لان الخاين لو كشف لازم هو بيلعب على حاجتين. يكسب ثقه الاخر ويرتدي القناعه. وبالتالي لو اي حد حسب انه خاين ممكن يقتله. يتخلص منه باي شكل. ممكن يتخلص منه باي شكل. يقتله ويضيع مستقبله ويعمل اي حاجه. ليه؟ لان حاسس ان في واحد كشف. فالناس دي ما بتبقاش سهله. وبالتالي انت لازم تبقى حذر في التعاملات مع الناس دي. اللي هو الخاين ليس لديه اي قيمه او اي ضمير، هو شحنته العدوانيه عاليه جدا جدا جدا، وممكن يفعل اي شيء في سبيل يفرغ الطاقه العدوانيه دي. بيحققها ازاي؟ برغبات غير مشروعه. مجرد ما بيشبع الرغبه بتاعته غير مشروعه، سواء كان جمع مال او جنس او ايا كانت الرغبه. ما احنا كلنا عندنا رغبات، بس في فرق انك انت تشبعها بشكل مشروع وبشكل غير مشروع. هو ده الفرق. ده الفرق. الخاين رغباته كلها بيحققها بشكل غير مشروع، عشان يحققها بشكل غير مشروع لازم يعمل حاجتين: يكسب ثقه الاخرين وفي نفس الوقت يرتدي القناعه. اي حاجه من الاثنين دول بتتكشف ممكن يدمر قدام. وضحت؟ في اي سؤال بالنسبه للاشخاص الخاينين؟ بنيجي بعد كده النمط اللي بعد كده اللي هو الكتوم والغير كتوم. الكتوم والغير كتوم دول مشكلتهم مشكله. الكتوم بيكتم ليه؟ والمفشي بيفشي. الكتوم في علاقته مع الاثنين اساسا عشان نبقى عارفين حاجه اصلا. ادي البعد اقصى درجات الكتمان وهنا اقصى درجات الافشال. الفرد هنا جاب 8/10، الفرد هنا جاب 2/10، الاثنين مرة. الاثنين مش اسويه. طيب ايه الدافع اللي يخلي الكتوم كتوم؟ اللي بيخلي تحس يقول لك ايه ده ايه ده صندوق مغلق. اي حاجه بالنسبه له اسرار. اي حاجه بالنسبه له اسرار. الفرد ده علاقته بالمجتمع عباره عن ايه؟ اتزرع في نفسيته وهو صغير بشكل غير مباشر ان الاخر هو مصدر تهديد ليك. فبيكتب كل حاجه. بيكتب كل حاجه. وعلى فكره الفرد الخاين ممكن تلاقيه بيتكلم معاك في حاجات وحقيقي والكلام ده كله، لكن بيخفي بس النقطه اللي بيكون فيها. فالفرد الكتوم بيعتبر الاخر مصدر تهديد ليك فما بيقولش اي اسرار. طب الفرد المفشي حاسس بعدم الامان فبيتطوع باسراره للاخرين علشان ايه؟ علشان يكسب ودهم ويكسب صداقتهم. هو الحاجه هو لما بيقول اصل كل على فكره الحاجات دي كلها بتمشي بشكل شعوري. الكتوم والمفشي، الكتوم بيقولش انا هحكم عشان كذا مثلا. دي خبرات مؤلمه اتكونت فيه فبيقفل ان الاخر مصدر تهديد.
ممكن في ناس كتومين حتى الناس ما تشمت فيه كمان. نعم. في ناس بيكتموا حتى ما الناس تشمت فيه. لا هنا حضرتك بتتكلمي عن حدث معين او موقف معين. ممكن مثلا فلان مثلا سقط او الكلام ده كله مش عايزين مثلا نقول للجيران عشان جيران ما يشمتوش او كده. ده موقف معين، انا بتكلم عن كميه كثيره حياه. لا مش بس بحال معين، بكل اشياء بحياته ما بيحبوا حدا يعرف عنها لانه بيعتبروا الناس بتشمت فيه. هو ده التعبير اللبق اللي بيعتبر الناس تشمت فيه، لكن هو بيعتبر الاخر مصدر تهديد. لكن هل الشخص الكتوم مشكله في المجتمع؟ لا هو مشكله بالنسبه للاشخاص يكون مشكله للمجتمع. انت كاتم على نفسك مش مشكله، لكن لا امتى تكون مشكله للمجتمع؟ امتى تكون مشكله للمجتمع؟ يكون مشكله للمجتمع لما يكون بيتصرف بطريقه غير مشروعه. فيقول لك الواد ده مريض وما بيتكلمش، ما اعرفش خرج راح فين وزوج الشغل راح فين وما بيقولش حاجه. تيجي تساله تلاقيه يناور. دكتور كل حاجه مشكله الكتوم انه لو حد لمح كتمانه مع تصرف مش مظبوط اللي بيتحط عليه علامات استفهام. كل شيء يزيد عن حده. نعم. كل شيء يزيد عن حده ينقلب ضده. احنا مطلوب في حالات معينه ما يكونش الانسان مقبل في حالات معينه. لا فهي هو في النهايه هو في العلم اساسا مش كده، لكن احنا بنقول كل شيء احنا بنتكلم عن سمه بتعتبر مرضيه اللي هي كتمان او افشاء. ليس كل شيء زراعه، لكن هي مساله لما كنا مثلا نختار مثلا الناس المترشحه لسلك الدبلوماسي او الناس المترشحه للمختلفات يجي مثلا يقول لك ايه ده الفرد ده حق ده ممتاز، ده جاء في الذكاء 10/10 وصحته النفسيه 8/10 وقوه التحمل بتاعته 9/10 وبتاع الكلام ده. اقول له ما ينفعش. يقول لي ليه؟ اقول له لان كتوم جدا هيكونك من غير ما تحس. يبقى صاحب ما ينتهيش. فلما بنقيم ذكاء الفرد بنقيمه في اطار الشخصيه، مجموع الشخصيه العام. انا عندي لما يكون واحد جاي في الذكاء 6/10 والصحه النفسيه 5/10 وجاي في قوه التحمل 7/10، ده افضل عندي من واحد جاي في ذكاء 10/10 وصحته النفسيه 8/10 والكتمان بتاعه 10/10. ان ده هيكون مين؟ وانا قاعد بطمن. انا حضراتكم تقييم الشخصيه ازاي بيكون دي حاجه ثانيه. فهي مساله الكتمان والافشاء. الفرد هنا الفرد الخاين بطبيعته يعني كمان دراسه اكتشفت حاجه مهمه. انه كانوا بيقسموا الناس كذابين او مش كذابين. ضربته في الصدق كذا 8/10 او 7/10. الصدق والكذب ما بيتقاس كده، او الكذب والافشاء ما بيتقاس كده. هو بيتقاس بيكذب في ايه؟ انت عندك الفرد الخاين ممكن يكون درجه صدقه 9/10 وده سؤال بتساله لان النتيجه دي طلعت في الرساله. الخاين درجه صدقه عاليه. فلما سالت قالوا لي ازاي الخاين درجه صدقه عاليه؟ ازاي درجه صدقه عاليه؟ قلت لهم هي دي النتيجه اللي طلعت كده. طب ايه تفسيرك؟ قلت لهم التفسير بتاعي الاتي. الفرد اللي يقيم على انه صادق او كاذب فوريفر، الفرد بيكذب في ايه؟ انت ممكن الخاين يكون درجه صدقه معاك 9/10 والحته الواحده بس اللي يكون فيها برد 1/10، دي اللي مالكش عليها. وضحت؟ يبقى ما يهمنيش بقى ما تقولش بقى ده صادق او ده كاذب، مفيش حاجه اسمها كده فوريفر. في حاجه اسمها صادق فيه وكذب فيه ايه؟ صادق فيه، في ناس كتيره جدا بتكذب عليك في مواضيع بتعتبرها حساسه بالنسبه لها. مع حضراتكم يبقى المساله مش صادق وكذاب. يجي يقول لك ايه احنا كلنا بنكذب، صح؟ بس بتكذب فيه وتصدق فيه، دي المشكله. وبالتالي من ضمن الوسائل اللي بياخدها بقى الخاين الذكي انك تبص ما هو في خاين ذكي وفي خاين غبي. الخاين الذكي اللي بيلبس القناع ويتقنه تبص اللي بيتحرك واجتماعه مع ده ومع ده ومع ده ويقول لهم اخبار ويقول لهم حاجات صحيحه فعلا. مع حضراتكم وعند حته خيانته ما يتكلمش في حاجه. دي نقطه. يعني في ناس بتدخل خيانه طول عمره ما بتشيلش خيانته بعد ما يموت. هنا ده بيبقى عمل ايه؟ بيبقى كسب ثقه اللي حواليه او بمعنى الدارج كده ارقص اللي حواليه واتقن لبس القناع. واتقن لبس القناع. بعد اذن حضرتك زي اسف كان عندي يعني احنا اتربينا على ان سرك في بيردي ميزه، اني الاقي شخص كتوم يكون صديق ليا دي ميزه يعني. تمام. لا هو بس اقول لحضرتك على حاجه. الامثال الشعبيه في منها ما هو صح وفي منها ما هو غلط. الناس بتاعت زمان بيقولوا سرك في بير والكلام ده كله. في حاجات تتقال وحاجات ما تتقالش. يعني الرسول نفسه عليه الصلاه والسلام قال ايه؟ اسالك طرح حكم بالكتمان. ما هو سرك، انا السؤال بتاعي بقى ايه هو سرك؟ اللي انت تقوله او ما تقولوش. معايا حضرتك؟ الاسرار الشخصيه، حاجات خاصه بالزوجيه، حاجات خاصه بالعلاقات الخاصه والكلام ده كله دي مالناش دعوه بيها. دي حاجات سريه.
مرتبك مش لازم كل الناس تعرفه مع حضرتك. فهنا يعني حتى الرسول اللي نصحنا الانسان هيقرا حكم بالكتمان، لان زي ما اتكلمنا على الغيره والحسد ممكن حد يعرف انك انت مثلا رايحه مشوار او هتجيبي حاجات او الكلام ده كله يبص لك فيها الحاجه تبوظ. صح ولا مش صح؟ فهي كده، هي المشكله ايه بنكتب ايه؟ في حاجات طبعا لازم تتكتب ولازم حق اي حد يناقشها تماما يعني. هو عيب ولا ميزه؟ يبقى هو الكتوم ده لا احنا قايلين مصايبه كتير. الكتون ده صاحب النفسيه مضروبه اساسا. بيبص لاخر المصدر تهديد ليه. بيبص لاخر مصدر تهديد ليه. اوكي دكتور بس هي ميزه يعني. نعم؟ هي ميزه. العلم لو قلنا ميزه، العلم بيقول انها مرتبطه لان كتومين جدا على مستوى كتومين، في ناس مقفولين كتومين جدا على مستوى الصحه النفسيه ضعاف. لكن تستقبلهم على اسرار. نعم؟ تستطيع ان تستقبلهم على اسرار. لا هو ممكن تستخدمهم على اسرار، بس في نقطه ثانيه برضه احنا بنربط الكتمان بحاجه، ما هو كتوم. اوكي؟ لكن احنا غفلنا نقطه مهمه جدا. هل هو اونست او نوت اونست؟ هل هو امين ولا مش امين؟ ما انت ممكن تقول لواحد اسرارك وهو بيكون بيكرهك يروح يدينا لحد تاني. اتفضل حضرتك عايز تسال. لا انا بس كنت عاوز اقول انه واضح ان الصفه وعكسها هي مصنفه ضمن الطباع الصعب، يعني الكتوم وغير الكتوم مع انهم عكس بعض. وبعدين حضرتك بتقول الامثله الامثال الشعبيه، لكن حتى الدين بيقول استعينوا على قضاء نوائجكم بالكتمان. بالظبط عشان كده مش كل حاجه بالتالي الكتمان هو سمه جيده. لا الكتمان سمه جيده ليس على الاطلاق، سمه جيده في الحاجات بتاعتنا. لا سمه جيده في الحاجات بتاعتنا. نعم مسألة اعتدال زي ما مسألة هي مسألة اعتدال. أقول حاجات ليه؟ لأن الدراسات أثبتت حاجة. اذا بتخلي المناقشه بعدين في اخر المحاضره. أنا بس الأخ العزيز أخويا الفاضل هنا المسألة محمود الجوهري ده صديق عزيز جدا، حاجة ترد على سؤاله. هنا حضرتك الدراسات ثبتت حاجة إن الفرد الكتوم جدا والمفشي جدا صحته النفسية مضروبة. صحة نفسية مضروبة منين بقى؟ بتيجي تقعد بنعمل حاجة اسمها دراسة حالة، تقعد مع الفرد تلاقيه ظروفه كانت قليلة جديدة، وبيحترفوا الأفراد على فكرة. بيحترفوا الأفراد، ممكن واحد يكون طلع كتوم ده لو كان بيترعب من أبوه. لو اتكلم بيتضرب. أقرب الناس ليه مصدر تهديد ليه. يعني حضراتكم فهنا المسألة مسألة إن الدراسات أثبتت إن الكتوم أو المفشي على إطلاقه ده أو ده الاثنين صحتهم النفسية بايظة. الاثنين صحتهم النفسية تعبانة. يعني حضراتكم على سبيل المثال انا حاجه حضرتك مصور راجل بيشتغل في عمل عسكري مكان خاص بالمعلومات مثلا، ده ما يقدرش يطلع منه حرف ولا يقدر يطلع منه حتى مرتبه كام، ولا بيطلع مأمورية المفروض الناس ما تعرفش راح فين. ده حتى في ناس شغاله الشغلانات دي لما يكونوا مسافرين مأمورية ما يقولوش لو انا مسافر، ما يقولش ما تعرفش هو فين. هل ده معنى كده ان ده مرضي؟ لا ده مش مرض، ده كتمان في اسرار العمل. وممكن تلاقيه مفشي في حاجات تانية. وده مش غلط. انا حضراتكم مش غلط. اللي هو بقى الفرد ده اللي يجي في الكتمان هي درجته تكون ايه؟ درجته في الكتمان 6 من 10. عشان كده انا بقول ايه؟ مش مسألة كتوب او مش كتوب، مسألة هو بيكتب ايه او ما بيكتبش ايه. الراجل شغال في مجال حساس ده وقع اسراره هيضيع البلد. ما حضرتك هنا لازم النقطة دي عليها كلوب مقفولة. ما عادش يعيشها معاه. هل معنى كده على مريض؟ لا بالعكس، ده في كل الصحة النفسية. فين في النقطة دي؟ لكن ما يعيش حياته بقى كلها تبقى غلطه بالنسبه لزوجته. ما ينفعش هي كل الناس كده. هنا الشكاك الفرد اللي بيشك. الفرد اللي بيشك ده يعني اللي عايش معاك يبقى حد وحيد. ليه؟ هو ضحيه اثنين. ضحيه فرد، ضحيه نقطتين. اول حاجه ضحيه نفسه. نمره اثنين ضحيه الاخرين اللي هم كانوا مصدر تهديد ليه فما عادش يحس بالامان من اي حد. فبيشك. ليه بيخلي حياته اللي معاه جحيم؟ لان هو اصلا بنبص نلاقي تركيبه الشكاك ايه؟ التركيبه اللي بنسميها الشكاك الاتي. هو عباره عن مش حاسس بالامان بسبب خبرات مؤلمه سابقه. وفي نفس الوقت بيشك في الاخرين. وفي نفس الوقت النقطه الثالثه بقى الاكثر من كده لما بيجي يقول لك انا عملت كذا ده بيعمل حاجه في علم النفس اسمها ايه؟ الاسقاط. البروجكشن. ليه؟ يقول لك فلان ده عمل كذا كذا كذا، ما يكونش حقيقي. ليه هو بيقول كده؟ هو بيقول كده لان هو لو ما كان الشخص ده هيعمل كده.
اللي احنا بنقول عليه في الشعب وفي المثل المصري الدارج، مثل دارج قوي، وده حقيقه في علم النفس، اللي يقول لك ايه؟ اللي فيه بيجيبه في الناس. يبقى لص يقول لك التانيين بيسرقوني، يبقى خاين يقول لك الناس التانيين بيخونوني. وضحت؟ يبقى حته الاسقاط دي الشكاك ده ضحيه، وبيخلي الحاكم اللي معاه جحيم ليه؟ لان كل اللي معاه اللي قاعدين معاه مراته خرجت انت رحت في كذا، لبست ما اعرفش انت ليه لابسه كده كده بالشكل ده. وتفضل حياه دايره على طاقه متبدله بسبب واحد عقدته عقد نفسيه رهيبه. الشك برضه بنقول عليه بيقفل بيوت وبيحطم علاقات. الشكاك ده لو انت مثلا يعني مفيش علاقه مباشره بينك وبينه ما تعملش معاه. لانه هيتهمك بما لا يليق بيك. اذا امكن يا حضراتكم الاب بقى اللي بيكون شكاك والكلام ده كله، بنته خرجت بعد زميلتها في الجامعه كنت فين ما اعرفش بفتح معاها تحقيق والكلام ده كله، الشكاك بتبقى نفسيته ملوثه بدوافع مش نظيفه. ليه؟ هو بيتخيل نفسه ان لو في الوقت ده هيعمل كذا فيطلعه في اليوم. وضحت النقطه؟ نعم؟ ممكن خوف. ما هو زي ما بسمع يعني. لا هو لا هو ممكن يكون خوف بس ما يكون سمه مستمره. احنا ممكن نشك في حاجات بس لما يبقى شك سمه فينا بقى مرض. تعالى في عندنا في مرض عقلي، مرض الفصام، اسمه فصام الاضطهاد. الفرد حاسس على طول انه مظلوم وانه مضطهد وانه وقصه متكرره والكلام ده موجود في دماغه. مع حضراتكم؟ هنا التايران اللي هو الطاغيه. احنا بنغلط لما نيجي نقول في البوليتيكال سايكولوجي في علم النفس السياسي بيذكروا بعض الناس الطغاة زي ستالين وهتلر وغيره والحاجات دي. احنا المصطلح اساسا بنستخدمه غلط. ليه؟ لان احنا من واقع حياتنا العمليه الطغاة موجودين في حياتنا. ممكن تلاقيه موجود في العمل. ممكن وعلى فكره الطغاة مش رجال بس، في ستات طغاة. في ستات طغاة، في نساء طغاة. بمعنى انه ايه؟ بمعنى ان يعني لما نيجي نشوف مثلا هندي مثلا الامراه مثلا طاغيه. والقصه دي جت في القران، امراه العزيز اللي هي اول قضيه تحرش جنسي اتذكرت في القران. اللي هي امراه العزيز. قالت ايه؟ دي قالتها بكل بجاحه. ان لم يفعل ما امره به ليسجنن وليحبسن وكلنا من الصاغرين. في اكثر من كده ظلم. في ستات طغاه. وبالتالي المرأة لما بتستلم سلطة بره بيعملوا ايه؟ بره بيعملوا الآتي اللي بيشوف صلاحيات القيادة. انك انت المرأة مشكلتها في حاجة. المرأة مش وده اللي على فكرة بتستفسر الكلام ده مش انا. المرأة مشكلتها في حاجة، المرأة مشكلتها انها عاطفية. فهي ثبتت الدراسات حاجة، الدراسات ثبتت انه المرأة لما عندما ترتكب فعل عنيف او ترتكب جريمة كم العنف عندها بيكون اكتر من الراجل 4 مرات. 4 مرات كم العنف. وبالتالي ده التسلط ده اللي عملته مارجريت تاتشر مع الوزراء بتوعها. وعشان كده لما عرفوا منها طيروها وبكت. لانها كانت بتعاملهم بشكل الاسلوب فيه تسلط وفيه وده شعب ديمقراطي بيمشي. قعدت فتره في الحكم صحيح بس لما خرجت داخليا. لانها حست بالمؤامره عليه. فهي المساله مساله انه اللي انا عايز الرساله انا عايز اوصلها ما نحطش في دماغنا ان لما نقول طاغيه ما نفتكرش ان الطاغيه ده حاجه، لا ده ممكن يكون شخص. ممكن الطاغيه ده على فكره ممكن يكون اب في البيت. ممكن الطاغيه دي تكون ام موجوده في البيت، ممكن الطاغيه ممكن يكون زوج، ممكن الطاغيه ممكن تكون زوجه، بس ممكن تكون رئيس العام. تختلف عن بس حضرتك بس عشان بس الوقت هكمل بس ونتناقش بعدين. فهنا مثلا المفهوم مثلا انا يعني احب المفاهيم تبقى واضحه بالنسبه للناس. لما يجي يتذكر اسم الطغيان ما نقولش الطغيان ده مربوط بالحكام، لا في حياتنا طغاه وفي مؤسسات طغاه، سواء هنا وقلت ليه بقول الظاهره دي عالميه؟ الظاهره دي عالميه لان كل شخص ده موجوده في كل مجتمع. موجوده في كل مجتمع. هي المساله مساله انه لما نقول طاغيه، الطاغيه ايه سماته؟ الاستبداد، التسلط، فرض الراي، كل الصلاحيات عايزه في ايده هو، بيأذي الاخرين بضمير ميت، ده الطاغيه. زي ما كان ستالين كده يقول لك ايه؟ مش مشكله اما ادهس 20 مليون من الدبابات في سبيل الشعب الروسي يعيش. طب هو بيقول كده ليه؟ خاف الشعب الروسي؟ لا. ده بيحقق رغبه عنجهيه جواه. هو معروف انه انسان دموي. فهو بيبرر فعلته بشيء جميل عشان انتوا تعيشوا زي ما موجودين. ستالين كان كده. هي المساله مساله على فكره الخاين برضك والمخادع لازم يرتبط بالخداع مبرر تصرفه العدواني شكل ليه؟
يحط لك هدف اسمى زي ما هتلر كده قال لك ايه؟ الشعب الالماني هو الشعب الالي وافضل جنس في البشريه، ضيع المانيا وضيع كل حاجه. هو لازم يحط هدف نبيل، فاحنا لازم نبقى واعيين. ده الفرق بقى بين المتعلم والجاهل. المتعلم اللي بيبقى ليه موقف من كل قضيه على بينه، على بينه. التعلم مش بالقرايه. الشخصيه متعدده الاول دي مشكله ليها جانبين. الشخصيه متعدده الاول وليها جانبين. في جانب مرضي وفي جانب اجتماعي. ومع الاسف الجانب المرضي العلم ما قدرش يحله. هقول ايه هو الجانب المرضي؟ الجانب المرضي في الشخصيه متعدده الاوجه انه على فكره الشخصيه متعدده الاوجه دي في الجانب المرضي نسبتها 1 في المليون. جانب مرضي يعني ايه؟ شخصيه متعدده الاوجه عباره عن ان شخص بيبقى شخصيه الصبح وبيدخل في شخصيه ثانيه، بينتقل لشخصيه ثانيه من غير ما اي حد يعرف من غير ما هو يعرف حتى. انفصام الشخصيه. لا مش انفصام. لكن انفصام الشخصيه ده مصطلح غلط. المصطلح بتاعها العلمي الشخصيه متعدده الاوجه. مرض نسبه انتشاره 1 في المليون. اتعمل فيلم عليه حقيقي بالظبط، دكتور جيكل ومستر هايد. ايه حكايه دكتور جيكل ومستر هايد؟ شفت يا باشا الفيلم ده؟ شفته؟ شفت الفيلم ده؟ ده فيلم جميل جدا. الفيلم عباره عن ايه؟ بيحكي لك قصه طبيب مشهور، جراح مشهور في المستشفى الصبح، راجل محترم وكامل الاحترام وجد في عمله وعملياته كلها ناجحه ومن الاطباء المشهورين الممتازين. وبعد الدور بيتحول الى راجل عبيد بتاع نساء وخمارجي ونصاب ولص والكلام ده كله. وهو بينتقل للشخصيه الثانيه بيصحى الصبح يلاقي نفسه لابس لبس تاني. طب انا ايه اللي لابسني ده؟ الشخصيه متعدده الاوجه السمه اللي بتميزها الفرد من تاني للشخصيه الثانيه بيبقى بلا وعي وما يعرفش ايه هو. دكتور الفضاكه السينمائيه معقوله ده تكون صح؟ لا مش شخصيه حقيقيه. ممكن تشوفها مثلا شخصيه عباره عن شخصيه حقيقيه. نعم. في فيلم لشادية نفس الشيء. بالظبط. وفي فيلم امريكي ثاني بس فيلم امريكي بيدور 10 شخصيات. في افلام يا دكتور. لا انا بتكلم على افلام، انا بتكلم على التصنيف بتاعها العلمي. تصنيفها العلمي ان الفرق، ولكن مع الاسف العلم ما قدرش يحل لغايه دلوقتي ايه اللي بيحصل في الدماغ كيميائيا. ما عرفوش. الشخصيه بتاعت الاوجه من الشخصيات اللي ليس لها علاج. وفي الغالب بيرجعوها الى رغبات مربوطه وعقد نفسيه والحاجات دي كلها، ولكن العلاج بالتحليل النفسي فيها حقق فيها التحليل النفسي نجاح، ولكن نجاح ضعيف. لكن التحليل النفسي هو الاسلوب الوحيد كالعلاج الشخصيه. اللي بيطلع رغبات مكبوته، ولكن هي مساله ايه حكايه طبيب يبقى نصاب ونصه عجين بالليل. هو نفسه ما يعرفش. اتفضل لما يقوم لما بيلاقي نفسه لابس شخصيه ثانيه قايم بلبس ثاني وبيجي ست قايمه بلبس ثاني وبيجيش ثاني والكلام ده كله، بتسال نفسها انا كنت فين؟ الشخصيتين بالظبط مترابطتين. وعلى فكره الشخصيه المتعدده الاول ممكن يبقى ليه 3 شخصيات برضه. ممكن في السينما بيبقى شويه. لا هو في السينما مساوي غلط، ولكن في العلم نفسه العلم ليس لها علاج. الشخصيه ليس لها علاج. والحاجه الوحيده اللي بيساعد عليها العلم حاجه واحده بس، بان هي عباره عن الشخصيه دي وقعت تحت ضغوط شديده جدا، فبتتحرر من الضغوط دي بتنمي الشخصيه ثانيه. نتيجه ضغوط نفسيه. هنا لكن في جانب ثاني الشخصيه بتاعت الناس الاول اللي هم مين؟ في حياتنا دول بقى ودول كتار اللي هم المنافقين اللي ربنا قال للرسول قال له ايه؟ قال له قل لهم في انفسهم قولا بليغا، يعني يقول لهم انت كذب. هنا المثل بالظبط. المنافق انت الكافر بتلاقيه في النار، لكن المنافق عندنا في الدرجه الاقصى من النار. لان المنافق ممكن يتسبب في قتل الاف من الناس. فهنا المنافقين دول، المنافق برضه بيعتبر شخص انكوباتي. ليه؟ لان بينافق ده علشان مصلحته هو بس. وهي دي المشكله. النفاق من اجل مصلحه شخصيه فقط لا غير. بينافق لتحقيق مصلحته. وبالتالي هم دول بيبقوا ارضى الناس، يعني ارضى الناس اللي هم الناس المنافقين. هنا نتكلم زير النساء. زير النساء ده واحد من النص اللي ليه علاقات بالنساء متعدده. السبب الاسباب الاساسيه اللي بتخلي هذا الشخص يدخل في علاقه ده بنقول عليه بيسموها ناس بائع الوهم. في فرق بين الحب والوهم. هو بينهم من الاخرى بالحب، بينهم من المراه بالحب، وبينتقل من واحده للثانيه للثالثه. هي مشكله زير النساء ده هي مشكلته كالاتي.
ان صوره المراه بالنسبه له مشوهه. ممكن يكون رفض كامل للام، بس ما بيقولش كده طبعا، مفيش حد بيقول انا بكره امي خالص، فعشان كده بيقول ايه دي عمليه شعوريه. رفض كامل للام، فبيحاول ينتقم من الام في شكل سابق في حياته. وكلامه معسول، وكلامه بيتصدق، وانسان ناعم جدا جدا جدا، وساعه ان هو لما يبقى ساعه ما هو لما يكون اسم الضحيه بتاعته بيروح واحده ثانيه. يا حضراتكم الشخص ده بيدمر الاخرين. طب لما نيجي نبص للجانب الاخر للمرأة، ممكن تلاقي امرأة متعلقة بيه وعارفة ان هو خايف وعارفة برضك الطرف الثاني بيبقى فيه عنده حاجة مش مظبوطة. يعني زي ما احنا بنقول فعلا الناس يقول لك ايه؟ الراجل المتعدد اللي هو زين النساء ده والحاجات دي كلها صوت المرأة مشوهة بالنسبة له فبنعكس على اتقان المرأة. طب السيدة اللي بتدخل في علاقات متعددة بتبقى رافضة الأم من الأب تماما، فبتنتقم من الرجالة في شكل سلوكي، انها تسلب اللي في جسمهم كله، وان هي تسلم نفسها الاخويه بقى الدواء والحاجات دي كلها. العلاقات دي شخصيات سلوك كومبليكيتد، لكن في الاول وفي الاخر زين النساء بائع وهم. طب لما نلاقي سين من الناس متعلقه بزين، قد يكون ليه؟ قد يكون لسبب، لان هو ممكن يكون اول تجربه في حياتها فساب فيها اثر جامد جدا هي مش قادره تتحرر من الاثر ده، فحصل لها بلغه علم النفس تثبيت. يعني ايه تثبيت؟ يعني الانسان بيقف عند تجربه معينه في حياته ما يقدرش يدخل غيرها خالص. ده معنى كلمه تثبيت، ان الفرد بيقف عند تجربه معينه في حياته ما يقدرش يتخطى هذه المرحله. يا حضراتكم بس احنا لازم نخلي بالنا ان ده شخصيه خطيره لان ليس له ضمير. ممكن نقنع اللي قدامنا ان هو هيغيب شويه ويرجع تاني والكلام ده كله، لكن هو بيعمل ايه؟ كنوع من المخدر. بس خاص بالنساء يا دكتور. نعم؟ خاص بالنساء بس. زير النساء ده راجل خطير خاص بالنساء يعني بس، ولا ممكن يكون خطير على الرجاله؟ لا هو ده خاص بالنساء بس. لا هو خاص بالنساء بس. وتلاقي الشخصيات دي ايه؟ تلاقي الشخصيات دي ايه؟ مع الاسف الشديد بقى من عدم وجود ضمير، ما ده يعتبر سايكوباتي. ليه؟ من عدم وجود ضمير. ممكن تلاقي الشخص ده حبوب جدا وفي علاقاته جميل جدا ويدخل بيت صاحبه ويكونوا مع مراته. ما يدخل بيت اخوه ويكونوا مع مراته. هو ليس مرض على فكره، هو انحراف. الفرق بين المرض والانحراف، المريض بيسلك بطريقه لا اراديه، لكن ده بيخطط ازاي يخترق الفريسه، ازاي يدخل الفريسه. كل امراه عنده لها خطه، وفي ناس بقى زي مثلا يقول لك ايه؟ مفيش ست تستعصى على انها تقف. حضراتكم ومن تجارب كتيره وكلام ده، ويقول لك ايه كمان؟ مفيش ست يثق فيها، ليه؟ مش عشان حاجه، عشان صوت المرأة بالنسبه له مشوهه. وهو لما بيدخل في علاقه مع دي او دي او دي او دي، هو في الاخر تحت مضمون حاجه. تحت انتقام من المرأة اللي هي صورة الأم. نمرة 2 المرأة محقرة بالنسبة له وسيلة شهوة لا أكثر ولا أقل. هو ده اللي بيوصل للشعور بتاعه. نمرة 3 بيبقى عنده إحساس دائم بالنقص، فيجي في بيته كده يدخل في علاقة تانية. الشبك الجنسي نعم الشبك الجنسي عنده بالظبط. يعني الشبك الجنسي عند كل راجل عن راجل مختلف طبعا. بالظبط. ده يعني عنده نسبة الشبك الجنسي لا بس في حاجة واحدة بس. أنت ممكن يبقى الشبك عالي جدا بس مش بشكل مشروع. ده مش بشكل منحرف. مش مسألة بقى 1 و2 و3 ده ممكن يدخل في علاقة 4 5 صفوة واحد في نفس اليوم يعني بعدين الصبح بعدين بالليل بعدين. يعني حضراتكم المسألة مش مسألة شبك، المسألة مسألة انحراف جنسي ليست مسألة شبك. ده مش ممكن يبقى تحت يعني ده تحت اللي هو شخصيات متعددة شخصيات متعددة. لا ما هو في حضرتك حاجة. احنا بنقول الناس دي سواء مثلا كمنصات او بتاع، طب منصات متعددة الاول، لكن انا اتكلمت عن المتعددة الاول بشكل محدد كمجال مرضي من ناحية، ومن ناحية ثانية غير ان هو جانب مرضي، من ناحية ثانية موجود في جانب اجتماعي اللي هو النفاق. لكن الشخص المتعدد غير النساء ده هي انحرافه